تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. تريد أن تتعلم وتتعمق في علوم القرآن وأنت في بيتك؟ أكاديمية تفسير فيها كل ما تريد. أكاديمية تفسير للدراسات القرآنية هي مشروع تعليمي عن بعد لتوظيف التقنية في تعليم الدراسات القرآنية، التفسير، علوم القرآن، أصول التفسير، مناهج المفسرين ونحو ذلك. هدفهم وطموحهم 1,000,000 خريج يدرس تفسير القرآن وعلومه. مشروع طموح ومتميز. فأطلقنا أكاديمية تفسير تقريبا منذ 10 سنوات، هذه السنة 11 لتعليم الدراسات القرآنية، وأطلقنا البرنامج الأساسي الذي يستهدف المبتدئين في الدراسات القرآنية. ويعد البرنامج الأساسي أحد البرامج المهمة التي تسعى الأكاديمية بتقديمه لطلاب الدراسات القرآنية، شاملا ل8 مقررات تعليمية في كافة ما يحتاج إليه طالب الدراسات القرآنية. يعني مهندس يريد يدرس الدراسات القرآنية، طبيب، متخصص في الحاسب الآلي، متقاعد. الحمد لله الآن نحن يعني تسجل معنا ودرس معنا إلى حد الآن أكثر من 26,000 طالب وطالب. أكاديمية تفسير منهج علمي متكامل متقن يحتاج إليه طلاب العلم. أكاديمية تفسير أسست لتكون متخصصة في تعليم التفسير وعلوم القرآن، رائدة في نقل المعرفة، متميزة في استخدام التقنيات الحديثة. تم بناء المحتوى بطريقة علمية على يد متخصصين وخبراء. يعني أنا أقل عاملين في الأكاديمية لي خبرة 30 سنة في التدريس الجامعي، فوظفت هذه الخبرات في وضع المقررات والمناهج وطريقة التدريس، حيث تم الاعتماد العلمي وتسجيل مفردات المقررات العلمية وإنتاجها في أكثر من 600 محاضرة مسجلة لتوفيرها في النظام التعليمي للدارسين حول العالم. لدينا في الأكاديمية مثلا على سبيل المثال مقررات مفتوحة يستطيع الطالب يدخل فيها أي وقت. يعني أي واحد يشاهدنا الآن يستطيع أن يدخل مباشرة على أكاديمية تفسير، تفسيرأكاديمي.com، أو يكتب أكاديمية تفسير في جوجل ويدخل على المقررات المفتوحة ويلتحق بالمقرر المفتوح الذي يريده ويدرس دراسة ذاتية ويجيب عن الأسئلة ويحصل على الشهادة مباشرة. كما تم بناء بنوك علمية للمقررات تتضمن بنوك الأسئلة الموضوعية التي تجاوزت 10,000 سؤال. يعني تجارب كثيرة. أذكر مرة جاءني في مكتبي استشاري قلب، ويعني جاء بدون موعد الحقيقة، وقالوا فيه فلان الدكتور فلان يريدك. فخرجت من الاجتماع وقابلته، قلت تفضل. يعني أنا قلت وش علاقتنا في مركز تفسير بمتخصصين؟ فقال دكتور أنا طالب في أكاديمية تفسير وأجري عمليات تستمر 9 ساعات أحيانا أو 7 ساعات، فأنتم تفتحون الاختبار فقط 2 ساعات، وأنا أدخل العملية وتنتهي العملية بعد 7 ساعات، فأخرج وقد أغلق الاختبار. فأنا أريد منكم أنكم تراعون ظرفي إذا كان ممكن وكذا. فقلت أبدا، نفتح 24 ساعة. أي والله. وهذا يعني واحد آخر أيضا جاءني وإذا به يقول كان عندي حلم صراحة من سنوات أني أدرس الدراسات القرآنية، فلما يعني سمعت عن أكاديمية تفسير ودخلت فيها غيرت مسار حياتي تماما. فتقاعدت من عملي وتفرغت للدراسة وانتهيت من الأكاديمية، ثم قررت الآن أني أقوم بإنشاء أكاديمية للدعوة على غرار أكاديمية تفسير. الكثير من الجهد والوقت يتم توفيره هنا مقارنة بالتعليم التقليدي. مراعاة اختلاف الأوقات والأماكن وظروف المتعلمين فوائد أخرى مميزة تتحقق بسهولة بفضل الله. يعني من يريد الآن أن يدرس التفسير دراسة عميقة، الحقيقة لا أستطيع أني أفتات على كل الجامعات في العالم، لكن لا أعرف جهة أكاديمية تقدم برنامج متخصص في التفسير فقط وتفكك مسائل التفسير إلا في أكاديمية تفسير. ومن مميزات البرنامج الحصول على شهادة من أكاديمية تفسير، دراسة عن بعد وفق أحدث التقنيات الحديثة، الدراسة بدون رسوم للرجال والنساء.
والهدف لأن القرآن الكريم أخي الكريم هو كتاب المسلمين جميعا، فالمهندس يحتاجه والمتخصص يحتاجه والطبيب وكل أحد. والتقنية كسرت الحواجز الآن، فأصبحت الحمد لله يعني تتيح لكل أحد في أي مكان أن يتعلم ويسمع المحاضرات. فكونك تقدم معرفة نوعية موثوقة من أشخاص متخصصين وكلها جهات معروفة وأشخاص معروفين، أنا أعتبرها يعني قيمة إضافية ليست سهلة. ما عندك عذر ولا في شيء يمنعك، افتح جهازك الآن واشترك في أكاديمية تفسير، وانهل من علوم القرآن ما تنير به عقلك وتسمو به روحك. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى في النقى به المرتل حلقا يعني على ما بدا له الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس الإجازة للحفص ولا للروايات الأخرى؟ حفص الشيخ علي الحديث. الرجل الوحيد في هذا الكوكب الذي يعطيك دون مقابل، والرجل الوحيد الذي يتمنى أن تكون أفضل منه، هذا الرجل هو والدك. تميز ضيفنا اليوم وكل إخوانه كان بسبب أب حريص على أن ينشئ أبناءه على كتاب الله سبحانه وتعالى. ونشأت في أسرة قرآنية، فوالدي حفظه الله حافظ للقرآن، واجتهد حقيقي هو والوالدة حفظهم الله في تنشئتي تنشئة قرآنية أنا وإخوتي. من فضل الله عز وجل حفظت القرآن صغيرا. الوالدة جزاها الله خير كانت تسمع لي وتراجع لي، ويعني تتركني لوحدي مثلا في غرفة ومعي المسجل والكاسيت وكذا. الوالد جزاه الله خير كان واحنا رايحين يعني إلى المسجد أو للتحفيظ كان يسمع لي الدرس في السيارة. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. كم من الأجور والحسنات لهذا الأب العظيم. حفظ الشيخ عبد الله وكل إخوان القرآن الكريم وأصبحوا أئمة تصدح بأصواتهم المساجد تبارك الرحمن. وأخوه الشيخ عبد البديع أيضا صاحب صوت جميل تبارك الرحمن. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. الشيخ عبد الله، ممكن احنا كنا صغار في السن ما نشعر كمية الهم اللي يشيل الوالد والوالدة وكمية التعب حتى نحفظ القرآن ونتربى على القرآن ونتخلق بأخلاق القرآن. واليوم احنا حفظنا القرآن والآن بدأنا نشعر نقول كيف تعبوا، كيف اجتهدوا، كيف سهروا. اللي يسمع لي 3 و4 أجزاء اليوم، أنا لو أسمع لابني جزء أقول له ما عليه يبا خلي الجزء الثاني بعدين. نعم. أنا والدي كان يسمع لي 10 أجزاء في جلسة واحدة ما يتحرك منها. الله. شيخنا كيف ترد الدين هذا للوالد والوالدة؟ والله يا أخي ما أدري، ما أرد لهم، ما أستطيع أصلا رد هذا الدين يعني إلا بالدعاء أو أوقف عنهم مثلا بعض الأعمال القرآنية يعني للوالدين، ولا كيف ترد؟ ما تستطيع ترد. الله. من الأمور التي ساعدتني حقيقة في الحفظ دقة شيخي رحمه الله الشيخ محمد علي النويرة. كان يحرص رحمه الله
على أن يعني الدرس الجديد لا تخطئ فيه، فإذا أخطأت فيه خطأ واحد اليوم الثاني تعيده. وفي المراجعة كان لا يسمح بأكثر من 3 أخطاء، الخطأ الرابع خلاص تقف وتعيد المراجعة. هذا مما أعاننا حقيقة على تجويد حفظ القرآن حفظا وتجويدا. مثل ما صار للشيخ عبد الله، الكثير يشتكي عندي من شدة المشايخ والمحفظين، يقول أخطأ خطأ واحد ويرجعني الشيخ مرة ثانية علشان أراجع. وأنا أقول لكم لا تزعل أبدا من شدة الشيخ، هذه الشدة هي لصالحك ولمصلحتك. تتعب في البداية بحفظ القرآن، لكن طول حياتك بإذن الله عز وجل راح ترتاح بالمراجعة. أنت الإقراء ما كان معك فقط في المملكة، حتى في خارج المملكة شيخنا. فضل من الله عز وجل. نعم الحمد لله. حدثنا عن هذه التجربة. يعني طبعا بدأت المشوار الإقراء خارجي يعني منذ بدأت يعني أسافر الرحلات القرآنية. نعم. فوجدت حقيقة عجائب، تجد أطفال صغار يعني لا تتجاوز أعمارهم 7-8 سنوات يحفظ القرآن وهو أعجمي. ما شاء الله. يحفظ القرآن ويقرأ قراءة والله ما تقول هذا أعجمي. الله. ولو سألته عن اسمه ما يعرف يجاوب. عن اسمه ما يعرف. أبدا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بدأ اهتمامي حقيقة بموضوع الاستزادة من الإجازات والإقراء، وكانت هذه وصية الشيخ محمد أيوب رحمه الله. ما شاء الله. عندما صلينا معا في مسجد الإمام أحمد بن حنبل في 1419 قال لي لابد أن يعني تقرأ على شيخ. قلت أنا أخذت إجازة. نعم. قال لا زيد كمان. نعم. يستفيد من أكثر من شيخ. نعم. يستزيد من المشارب. نعم. نعم. الأخ الزميل الدكتور عبد الله محمد غيلان قد حضر إلي وقرأ علي ختمة كاملة بالقراءات 10 المتواترة. لمن أراد حفظ القرآن لا يتوانى، لا يقول تقدم بي السن. حفظ القرآن لا يقتصر على فئة عمرية معينة. حفظ القرآن يعني قد يحفظه الصغير والكبير، بل مرت علينا يعني بعض الحالات أناس حفظ القرآن بعد 70 وأناس حفظ القرآن بعد 60. أنا إحدى عماتي حفظت القرآن وهي على أبواب 60، حفظت القرآن. تقول أنا يعني أريد حفظ القرآن لألبس والدي التاج يوم القيامة. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. المصحف المرتل هي كانت البداية طبعا في إذاعة القرآن. كنت أصلي في مسجد في الرياض، كنت في زيارة إلى الرياض، قدموني صلاة المغرب. بعد الصلاة ناداني واحد كذا قال إيش رأيك تسجل لنا سورة ولا تلاوة نبثها لك في الإذاعة؟ قلت طيب ما في إشكال. قال لي خلاص إن شاء الله غدا عصرا تأتيني. سجلت سورة طه، كان هذا أول تسجيل لي في الإذاعة. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تقريبا في 2006 تقريبا أو 2007 جاءت فكرة تسجيل ختمة في الإذاعة. استمر التسجيل تقريبا 11 شهر. ومن هنا أدعو أصحاب الأموال والتجار للاستثمار في كتاب الله سبحانه وتعالى، وخصوصا في إنتاج الختمات للقراء أصحاب الأصوات الجميلة، ففيها من الأجور والحسنات التي لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. فالقارئ والمستمع والمستثمر يدخلون بإذن الله عز وجل بأن الحرف ب10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري
الناس قال الله كيف حالك؟ تجي إن شاء الله. به المرتل حلقا. اي والله نظرة ثلاثة ما شاء الله عليك. قاعد تساعدنا مع المايك يا محمد. يا مرحبا بالشيخ إبراهيم. الله يحييك ويبارك فيك يا رب. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ضيفنا اليوم من المدينة المنورة، ترتيب العاشر بين إخوانه. رغم ذلك لم يغفل والده عنا لما لاحظ تميزه بالحفظ والتلاوة، وكلما تكاسل أرجع والده إلى طريق الحفظ. أحياناً لا نستطيع أن نصف فضل الوالدين على أبنائهم، ولكن نكتفي بالتعجب. طبعاً البداية كانت في معهد دار القرآن، كنت في الرابعة أو الخامسة من العمر. بدأت في القاعدة البغدادية تعلم حروف الهجاء. المعهد هذا كان قريب من الحرم حتى أتممت في السن 15 تقريباً. شيخنا الغالي، الوالد والوالدة من بداية الشيخ إبراهيم في حفظ القرآن كان لهم دور كبير جداً. حدثني عن دورهم، كيف كان التشجيع، كيف كان التحفيز، وجودهم معك؟ كانوا حريصين أشد الحرص علي، يعني أنا بالذات، يعني أنا كنت ترتيب العاشر في تبارك. أنت العاشر في الترتيب؟ أنا العاشر، ما شاء الله، العاشر بين إخوتي. كان سبحان الله كان شاد علي الوالد والوالدة الله يجزاها خير، يعني لا تعرف القراءة ولا الكتابة، لكن كانت يعني ما شاء الله أروح كأني عريس. الله. أيوة الله تضبطني دائما، يعني تكوي الشماغ والثوب الله يسعدها ويبارك فيك. فأنا الابن الوحيد اللي ختمت القرآن. تبارك الله. بما إني كنت صغير يعني كنت أشوف البعض يعني من إخوتي يعني يروح مثلا العصر يلعب وأنا أخلص يا دوبك المدرسة، الظهر أتغدى وجهز ثيابي الله يسعدها الوالدة، يعني من العصر أبدأ بالتحفيظ إلى قريب العشاء. وكان الوالد يعني إلا إبراهيم لا يغيب. في مرة من المرات يعني كنت أنا يمكن في الصف السادس والله أعلم، كعادة الوالد في رمضان يذهب الحرم في حرم مكة ويعتكف هناك في رمضان كامل. فحصل إني غبت اليوم الأول، غبت اليوم الثاني. الوالدة ها إبراهيم روح. لا. اتصل الوالد فين إبراهيم؟ قالوا غاب. أحياناً يكون دور الوالد بسيط، أحياناً يكون مجرد اهتمام، وممكن يكون سؤال. لما سأل والد إبراهيم والدته هل ذهب إبراهيم إلى درس الحفظ؟ فأجابت لا. فكان هذا الرد العجيب المؤثر إلى هذه اللحظة في قلب الشيخ إبراهيم. فين إبراهيم؟ قالوا غاب. قال لها والله كأنك طعنتيني في قلبي. هذه الكلمة يعني مع أني كنت يمكن 12 سنة يعني بعدها ما غبت، ما أتذكر أني غبت. حتى لو الوالد غاب في رمضان أو ما كنت أغيب أبداً أبداً، ما كنت أغيب. حتى وأنا تعبان كنت أروح، حتى لو ما توفرت سيارة كنت أمشي مشي، يعني يبعد عن بيتنا نصف ساعة تقريباً. هي 3 سنين أو 4 سنين بعدها أتممت القرآن الحمد لله. هذا وسامي وبرهاني خير الكلام أحياني كل اهتمامي أغلى مرامي سر التزامي قرآني. كيف اكتشفت هذا الصوت الندي من صغر سنك؟ كيف عرفت أنك عندك صوت جميل؟ كل واحد عنده صوت جميل له قصة، أن أحد اكتشفه أو هو اكتشف نفسه. من اكتشف صوتك الجميل؟ كان هنا في المدينة يعني ما في سمعة أكثر من محمد أيوب الشيخ الله يرحمه، فكنت دائما يعني أحاول أقلده، أشوف إني أجيبه ما شاء الله ماشي حالي يعني بالتلاوة. سبحان الله. الشيخ يحيى اللي قرأت، نعم. الشيخ يحيى اللي قرأت عنده
بدأ يشوف إنه في التلاوة في صوت. نعم. فكان ينزلنا عند الشيخ خليل يوم الأربعاء تقريبا، كنا نروح عند الشيخ خليل، الشيخ خليل قارئ في نفس المعهد هو، فكان يعلمنا القراءة الحجازية. ما ودعك ربك وما قلى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. أجمل وأهم لحظة في حياة الشيخ إبراهيم أنها لحظة الختمة عندما ختمت القرآن. أكيد. صف لنا إياها بمشاعر، يعني كيف كانت وكم كان عمرك، من كان معك في الختمة؟ أيوة، أنا ما أنسى هذه اللحظة. كانت في إجازتي من 3 متوسط. أيوة، انتهيت من 3 متوسط وبدأت الإجازة الصيفية، وعكفت يعني عكفت على القرآن 3 شهور حتى أتممت. وأنا طبعا ما أخبرت الوالد إنه اليوم ما أخبرت؟ لا ما أخبرت. متعمد كنت؟ هي متعمد. الله أكبر. لما رجعت البيت قلت لهم أنا ختمت. والوالد يبكي سبحان الله، جلس يبكي. اللهم لك الحمد. فكان هذا دافع لي اني يعني بدات على طول بعدها بالشاطبيه والقراءات. ثم انتقلت للشيخ ابراهيم الاخضر وبدات عنده ايضا، وحتى الان انا اقرا عنده يعني افرادا. من جميل قصه وتجربه الشيخ ابراهيم في حفظه انه تتلمذ على الشيخ ابراهيم الاخضر الله يحفظه. اسمع كيف يحكي لنا شده الشيخ ابراهيم الاخضر واثرها عليه. والدي الثاني يعتبر مربي، يعني مربي فاضل، الله يسعده ويبارك فيه، وما زلت اقرا عنده. يعني من 10 سنين او اكثر انا ما زلت اقرا. ما شاء الله تبارك الله. كان يعني منهجه مختلف تماما، فكنت اقرا يردني، اقرا يردني. انا ماني عارف الشيخ شو يبغى. متعرف ايش؟ لا ايوه، فين الغلط؟ نعم، فين الغلط؟ بعد ما خلصت قال لي انت فاهم احنا ايش بنقول؟ ايوه قال لي كذا، ما انساها. قلت له ايوه فاهم، وانا اصلا ماني فاهم بس خايف الشيخ يطردني. نعم. وخلاص ما نعم. قال لي انا ماني شايفك تحسنت. طبعا هذه الكلمه انا خلاص يعني انا قلت الشيخ اكيد خلاص راح يقول لك خلاص لا تاتي مره. خلاص لا تيجي. فجيت يوم السبت قرأت وأنا خايف. أول ما خلصت أنا بادرت قلت له كيف يا شيخ؟ في تحسن؟ نعم. قال لي لا كويس. لا شعوريا أنا أهاب الشيخ، ما زلت أهاب الشيخ. نعم. قلت له يا شيخ والله خوفتني. فهو ضمني. قال الله شوف سبحان الله. قال لي إحنا لازم نشد. بدأت أول صلاة صليتها في التراويح في السنة التي ختمت بها في المسجد الملك فهد عندنا في الحي. في رمضان بدأت التراويح، هي كانت أول صلاة، وعلى أساس إنه قلت له يا شيخ بس ركعتين. كنت متحمس يعني، فصليت ركعتين والتفت على أساس أرجع وراء، فأشار لي يعني كمل. بعدها كملت يعني الحمد لله. يعني كنت في تقريبا 15 سنة. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. بعد صلاة التراويح وإمامتك في صلاة التراويح الله يحفظكم، متى بدأت بالإمامة الراتبة وكيف قدمت عليها؟ مسكت مسجد تقريبا في سن 20 تقريبا. مشاركاتي كانت خارج المملكة. أول سفرة كانت في الكويت، رحت البحرين أيضا، رحت الإمارات. حافظ القرآن عندما يذاع اسمه يطلب في الصلوات لإمامة المصلين، واللي أنا لاحظته على الشيخ إبراهيم الله يحفظه تواضعه وحياءه. فوصيتي ونصيحتي لنفسي ولكل القراء من أهل القرآن عليكم بالتواضع
كما أمرنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالتواضع، فقال: من تواضع لله رفعه. تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله من نوره هبني ضياء الإيمان